لقد تعلمت من الحسين التوحيد الإلهي الخالص الذي لا يشوبه شرك كطاعة الطاغوت. هذا هو الحسين. شرك الطاعة للطاغوت ممحي من خلال منهج الحسين. نتعلم من الحسين أن لا نطيع طاغوت، لا نخضع لطاغوت، لا نخضع لظالم، لا نطيع ظالم. هذا هو التوحيد الخالص. حينما يقول الإمام الحسين سلام الله عليه: ماذا وجد من فقدك؟ وما الذي فقد من وجدك؟ لقد خاب من رضي دونك بدلا، ولقد خسر من بغى عنك متحولا. الطاغوت بدل الله، طاعة الطاغوت وما شابه بدل الله. لا يوجد شيء بدل عن الله، ولا يوجد شيء نتحول إليه عن الله. لا وثن ولا أحد ولا شيء. هذا هو التوحيد. تعلمت من الحسين التوحيد الخالص، حيث تعلمت من الحسين قيمة الحرية والعدل والكرامة. فالحرية هي الهواء الذي نتنفسه، ومن دونها تموت الحياة. والعدالة هي قوام الوجود ورواسي الاستقرار، ومن دونها يضطرب الكون وما فيه من الكائنات. والكرامة هي قلب الإنسانية ودماغها، ومن دونها تنهار وتتهاوى كل القيم السماوية والمثل الإنسانية والفلسفات البشرية وكل حكم الخلق والوجود. تعلمت من الحسين ضرورة الإباء والمدافعة والمقاومة، إباء الظلم والظالمين، ومدافعة الجور والجائرين، ومقاومة التجبر والمتجبرين. تعلمت من الحسين لا بدية الإقدام والتضحية. تعلمت من الحسين أهمية المسؤولية والمبادرة. تعلمت من الحسين مفاهيم وحقائق جميع مفردات الرسالة. واستلهمت من الحسين نبض الحياة والإنسانية. هذا هو الحسين. اینجا مرکز مقاومت هست.